السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا كل حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشني كتير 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 قوي قوي. والله يا جماعة انا قاعدة محتارة، العيال هتيجي وعايزين ياكلوا حاجة مسكرة ويجروا يروحوا على الدرس، وده اللي عايز يروح درس واللي عايز. رحت قايمة عاملة لهم شوية طبق رز بلبن كده، كل واحد يجي ياكل له طبق رز بلبن وسندوتش ويمشي يروح درسه. يلا نشوف عملناه ازاي. عملناه بدون نشا، وبدون كريم شانتيه، وبدون بتاع ده قشطه. يلا نشوف عملناه ازاي وطعمه تحفه تحفه. يلا بينا. رز بلبن بقى جميل كده اهي. اعمل كوبايه اهي، كوبايه رز اهي. الكوبايه دي همسكها بقى انقيها واغسلها اهون. غسلتهم وحطيتها على النار اهي في شويه كده، قيمه كوبايتين ميه. اسلقها كده، اديها سلقه بكوبايتين ميه. يعني انا عملت كوبايه رز، مسكتها غسلتها، نقيتها وغسلتها وحطيتها وحطيت معاها كوبايتين ميه اهو عشان اسلقهم فيها بس. اهو بقى يا جماعه الميه بتاعته نشفت اهي، شرب الميه أهو. كده انا سلقت نص سلقه. هعمل ايه بقى؟ هقوم حاطه اللبن عليه. اللبن انا مدياله غلوه، فهقوم حاطه اللبن دلوقتي كباه عليه. هحط كيلو على الكوبايه اهو يا جماعه. حطيت اللبن اهو اهو. وطبعا انا حطاه سخن بيغلي اصلا، فايه رحت حطاه على طول، فراح غلي على طول عشان انا حطاه. طبعا احنا هنعمله بدون كريم شانتيه وبدون نشا. هنشوف اللبن بدون الرز بلبن بدون الحاجه دي، هيطلع تحفه جدا جدا. يلا هنحط بقى السكر، التحليه اللي انت عايزاها. انا بحط 8 معالق سكر كده يا جماعه اهون. بعد ما استوى ونفش اهون، جميل اهون. احط له بقى شعر الفانيليا اهو، فانيليا سايله، فانيليا بودره اهو. ما خدش مننا نص ساعه وعملنا حاجه حلوه مسكره، على ما الولاد يجوا من المدرسه يلاقوا في حاجه حلوه مسكره ياكلوها، واللي عنده درس ايه ياخد بعضه ويمشي، ياكل طبق رز بلبن وياخد بعضه ويمشي يروح درسه اهو. هطفي عليه بقى ونغرفه اهو. كده يا جماعه اهو غرفنا الاطباق بتاعتنا اهون. هزينها بقى زي ما انت عايزه تسيبيها ساده سيبيها، عايزه تحط لها حاجه حط لها. انا هنا حطيت اول طبق اهون قرفه اهون، والتاني عملت اهون زبيب زي ما انت عايزه تحطي حطي، والتالت عملته اهون ايه فرماسيه اهو يا جماعه، زي ما انت عايزه بقى. والباقي سبته للي عايز ايه مش عايزه يكون فيه حاجه اهو اهو يا جماعه. متنساش لو عجبكم الفيديو بتاعي، متنسوش تحطوا لايك وتشتركوا معايا في القناه. باي باي.